ما تطرب بعد لو كانت ام كلثوم. مطربة السلف ما عادت تصرف. زين. كل من لزم عوده وصار للزرياب، صارت طرطرية وما لها معرف. ايه. يصخم وجهه بيده ويدعي حداد. ايش بيدك على البشر؟ والزمن متخلف، قطن خليت بذني من القلت والقال. انظف داخلي واهل الحكي تتلف، ما ادري ايش صابها وصارت حيايا الناس، دربهم جاده وممشاهم تعجرف. الله. ايش مالك يا شعر صاير بضاعة بسوق، ما حد يوصفك بس قاعد توصف. كنت صاحب رسالة وصرت عملة بجيب. الله أكبر. كنت صوت العدالة وقاعد تخرف. أحلفك بالغلم بالنون بالمسطور، شعر اللي ينشر وينباع شي ثقيف. يا الخنت الأمانة وصبحت مذلول، بباب الأغنياء تعيش متشتف. أيبك للعمل بالياب يا أبو ياك، أجيبك عالدرب بالياب يا أبو ياك، أغطي عيبتك والقاك متكشف. هو ايش ظل بعد عندنا؟ نفرط بيه. هوية وصفة سبحة بإيد مترف. السم الحية يقتل واحد من الناس، وسبع جيال يذبح فكر متطرف. احسنت. تفق بيد المسودن. تكلفتها هواي. تكلفتها هواي. غلم بيد المذبذب كارثة يخلف. الله. محتاج الغلم يرسم حدود القاع، ما محتاج دم على الأرض ينزف، محتاج الشعب يلقفها وهي تطير. محتاج الشعب يلقفها هي تطير. وهي تطير. ما أريد شعب مذهول ومصفصف، محتاج الشعب جبار مثل الصين، يصنع له مستقبل زاهر يشرف. محتاج الشعب ينزع التسميات، محتاج الشعب للعلم متلهف. بعصر العولمة، بعصر العولمة وعالم ضبابيات، محتاج الرمز بيناتنا يألف. جميل. شعب بس مدعى اصنع لي. اصنع لي بس شيوخ على حس الكلاش بهوسته مكيف. نتجاهل على اليمن واحنا مبيوقين، نتجاهل على اليمن واحنا مبيوقين، واحنا مبيوقين. الحرام ببيتنا وبالوادي منحلي. الله. الحرام ببيتنا وبالوادي. وبالوادي.